السلام عليكم البنات. كنتمنى تكونوا ان شاء الله بصحه جيده وبمزاج جيد ان شاء الله باش تشوفوا معنا هذا الفيديو ديال اليوم. دونك الفيديو ديال اليوم ان شاء الله انا اختاريت باش نهضر لكم على واحد تريتمون، على واحد العلاج. وقبل من العلاج احنا كلنا البنات، ما نقولش كلنا 100%، ولكن الاغلبيه البنات كيعانيو من مشكل تساقط الشعر، او من مشكل الا بغينا نقولوا تهراس ديال الشعر، الشعره كتكسر. هذا طبيعي، ما كيجيش بوحديتو، يا اما كيكون مشكل ديال التغذيه، كاين مشاكل ديال الصباغات ديال المواد الكيماويه اللي كنستعملو. سي فري كيعجبنا كلنا نصبغوا شعرنا، كيعجبنا كلنا نديرو نبدلو لوك دو طون طون، نبدلو نديرو حاجه جديده. ولكن مع الوقت، وخصوصا الا ما كناش كنحترموا ما بين كل صباغه وصباغه، فنتيجه هذا الشيء كله تساقط الشعر هو اول حاجه. الشعر كيبقى يطيح، وزيد عليها اللي ما كيتساقش الشعر ديالها فالشعره ديالها كتكسر. يعني كتشوف الوحد كتكوني كتمشطي شعرك عادي، مي الشعره كطيح ماشي من الجدر، يعني الزغبه كتهرس على جوج. على كل حال، هذه مشاكل كل وحده فينا وشنو المشكل ديالها. انا اللي بغيت نهضر عليه اليوم هو انني انا كنت وحده من هاد البنات اللي عانوا فريمون من هذا المشكل هذا لمده شهور، لاني قويت الصباغات من مواد من صباغه لصباغه، كل مره كنبدل الالوان، كل مره كندير حاجه. وواحد الوقيته اللي الشعر ولا كيتساقط بواحد الشكل كيخلع، يعني شعري كيطيح لواحد الدرجه اللي قلتي لا استمريت هكا صاي ما يبقى عندي الشعر، ما يبقى عندي تصغبه. دونك ما نهضروش على الوصفات الطبيعيه، لانني كنت دائما انا وحده اللي كيداوموا على الوصفات الطبيعيه. هي سي فغي الوصفات الطبيعيه كتعاون، الا بغينا نقولوا هي كتعاون، كي بحال ما عنديش نقص منه، ولكن داك الشكل باش كيتساقط به الشعر هو اكثر من الوصفه الطبيعيه اللي انت غادي ديري. يعني خاصو شي حاجه اقوى اللي تحدها تساقط الشعر اللي كيجي هكا. دونك انا جربت بزاف ديال لي تريتمون، جربت بزاف ديال الماركات، مي هادي علاش اختاريت نهضر لكم عليها؟ لانها عن تجربه انا شخصيا جربتها. وما نكذبش عليكم، هذا اليوم انا شريتها نهار هاد السبت هذا. دونك بديتو السبت، نو خديتها الجمعه، شريتها الجمعه، وبديت اول نهار تريتمون السبت. نورمالمون تريتمون بحال هادي ولا اي تريتمون ديال تساقط الشعر، او لا باش تفورتيفي الشعر، باش تقوي الشعر، او لا باش تعاوني دوري دي فيتامين ولا شنو ما بغى يكون، خاصك تسايني على الاقل شهر، شهر ونص، عاد كتبدا النتيجه تبان لك. انا من حيت خديت هاد التريتمون هادي، يعني درت بالي بانني خاصني نصبر، خاصني ما نقنطش، ما نعياش، خاصني نواظب على التريتمون، على العلاج ديالي مده 3 شهور. وانا عارفه بان الشهر الاول عاد غادي نلاحظ النتيجه. صدقوني يا البنات، غسلت به، نقول لكم بعدا استعملته نهار السبت الحد، حسيت واحد النتيجه ما تقولوليش المغال. وماشي لانني كنت فرحانه بالتريتمون بالعلاج، او لا كنت يعني متفائله به، لا. انا شعري في كل مره كنمشطو وعد الشعر اللي كيطيح، سي انكرويابل، ما تقدروش تشوفوا الشعر اللي كنجبد من المشطه. تنقول سي بون، راه الشعر حد هنايا وما عادش يبقى عندي الشعر. مي الحد الشعر يكونوا طاحوا لي عليه شي 5 6 زغبات في لابغوس ديالي لقيتهم. سي انكرويابل حاجه. هذا اللي خلاني قلت ما يمكنش، خاصني نهضر على هذا التريتمون. ما يمكنش غير لحقاش، وهي كل واحد والجلده ديال الشعر ديالو، كل واحد والنوعيه الزغبه ديالو، داكوغ. ولكن التريتمون الي بويسون، تريتمون الي مانيفيك، سي ان تريتمون اللي ما نقدروش نقولوا عليها عاديه. دونك باش ما نطولش عليكم الهضره، خديتها من لا فارماسي. هذه لا غام، هاد لا مارك هادي بلاتي باش نوريكم بيان في لا كاميرا. هاد لا مارك هادي سميتها فورتورير. هادي فيها ديال لا غام هادي فيها بزاف ديال انواع ديال كون سابيل لي برودوي. بالنسبه ضد تساقط الشعر، تريتمون اونتي شوت
كاين دو مارك سي اون بو دير دو سورت، يعني جوج الانواع. كاينه هادي انتي شوت كونسونطري اولا كتسمى رياكسيونيل. هادي خصوصا بالنسبه للشعر اللي كيكون جا داك تساقط الشعر ولكن ناتج على حاجه اللي هي موسميه، يعني ماشي هرمونيه وماشي حاجه وراثيه. يعني بالنسبه للبنات اللي عندهم تساقط الشعر جا ناتج يا اما على واحد الدواء خداوه، على واحد تريتمون داروها، شي هرمونات، شي ميديكا، شي كينات، شي حاجه خداوها، ويا اما على المواد الكيماويه كالصباغه، كاين بزاف اللي كيديروا لا كيراتين. ما نقولش لا كيراتين خايبه، مي سوء استعمال ديالها اولا حتى هي فيها لي مارك بزاف وفيها على كل من حتى هي النتيجه ديالها من بعد 6 شهور 7 شهور حتى لسنه كيكون تساقط الشعر. هذه ماشي انا اللي تنقولها، ماشي جوج ماشي ثلاثه، لا بلوبار انا تنقول اللي استعملها بطريقه غير سليمه اولا بالطريقه اللي خصها دار بها. على كل حال هذا التريتمون هذا نورمالمون كينصحوا باش انك توقفي تساقط الشعر يعني بسرعه هي انك ديري التريتمون كامله، العلاج كامل. شنو كيحتوي هذا العلاج؟ هذا كيحتوي على هادو عباره عن حقن شواكي يباري كيف ما بغيتو تسميوهم، هانتوما كتشوفوا هادو عباره عن حقن كنشققوا بهم الشعر ديالنا، هما كيف ما موريين في الصوره هنايا. كتشقي بها الشعر من مور ما كتغسلي، كنغسلوا الشعر ديالنا ويكون باقي شويه فازق وكنشقوا به الشعر، كنحيدو كنهرسوها من هنايا بحال الباري ديال اللي كنعرفوا، وكناخذوا هذيك بحال الغطايه ديالها انتما كتشوفوا، كتلصقوها بلاصه هذا الفوقاني اللي كيتهرس وكتشقوا به الشعر. ما خصكيش تزقلي، تشقي به الشعر خط ورا خط حتى الشعر كامل، جلده الشعر كامل، ماشي الطول ديال الزغبه، فقط الجلده ديال الشعر هي اللي كتشقي بها. هذا من مور الغسيل. وكيف قلت لكم قبيله كاين جوج ديال الانواع، كاين رياكسيونيل هذا اللي قلت لكم بالنسبه لتساقط الشعر اللي كيجينا ناتج على يعني واحد تساقط الشعر اللي هو موسمي او لا ناتج على واحد الحاجه استعملناها، يعني واحد التريتمون كيف ما قلت لكم، واحد كيف قلت انايا انا كنهضر على تجربتي الخاصه نتيجه على الصباغه اللي كنت استعملتها بصفه دائمه وما كنتش كنحترم الوقت تو واحد كيبغي يبدل وهذا. على كل حال وكاين النوع الثاني هو تساقط الشعر اللي كيكون جا نتيجه ديال واحد خدينا واحد الهرمونات اولا تساقط الشعر اللي كيكون وراثي. كاين بعض الاحيان كيكونوا البنات كيطيح لهم الشعر، كتلقى الوالده ديالها ولا الوالد ديالها ولا خالاتها ولا عندهم في العائله، يعني هذا الشيء وراثي. انا اختاريت هذا لانه ناتج على المواد اللي استعملت. دونك هادو فيه يباري ديال باش تشق به الشعر ديالك، معاه خديت لو شامبوان باش تغسل حتى هو انتي شوت، ها هو كتشوفوا فيه دي زويل اسونسيال، فيه الزيوت الاساسيه. ولا كنتو كتشوفوا معايا في الكاميرا كيبان لكم في هذا السائل ديال الشامبوان واحد الحبيبات بيضاء كتبان لكم هنايا، هذاك فيه لا كيراتين لداخل، فيه واحد الماده ومن غير فيه لا كيراتين وفيه مواد زيوت اساسيه. هذه هي اللي كتنفع الجلده ديال الشعر، هي اللي كتنفع داك لو كور شيفولو. دونك قلنا كاين لي باري، كاين شامبوان، وكاينين لي كابسول او الكينات حبات اللي كيتشربوا. هذه تريتمون علاج كامل متكامل. انتما كتشوفوا الحبات. المهم في هذا التريتمون البنات انا اللي بغيت من قلبي ننصح البنات، لانني عارفه هذا المشكل هذا انا عانيت منه مده طويله، وعارفه بزاف د البنات كيعانيو منه. بزاف داروا ديال لي تريتمون الشعر كيوقف وكيعاود كيوقف تساقط الشعر، اون فوا كتحبسي الدواء كيعاود يرجع. فلهذا انا بغيت نقول لكم بزاف د البنات اللي كيستعملوا الحقن بوحديتها هي غتوقف لك تساقط الشعر، ولكن ماشي بصوره ملاحظه، يعني ماشي بسرعه دغيا ماشي فيت في. اون فوا كتبداي التريتمون غادي تلاحظيها، خاصك تسايني واحد المده اللي مزيان في التريتمون. الا الواحد
الا قدرتي، انا عارفه بان انا عندي نهضر لكم على الثمن من بعد، بان الثمن ديالو سي فغي شي شويه طالع، ولكن الا شفتو بعض المرات كنمشيو للمغازا ولا للحانوت ولا للمحل ملي كنشريو الشامبوانات ديالنا، كنتلفو كنشريو الشامبوان الاول الماسكات اللي قالوها لنا شري الزيوت، شري هادي شري هادي، الزيوت مزيانين، الوصفات الطبيعيه مزيانه رائعه، اللي غادي يحترمها ويديرها بطريقه دائمه. انا ماشي ضدها، انا بالعكس انا وحده اللي كندير الوصفات الطبيعيه للشعر ولا للوجه ولا للجسم كامل، انا وحده ملي كيأيدوا الوصفات الطبيعيه، ولكن احيانا الوصفات الطبيعيه بوحديتها ما كتساعدناش، ما كتنفعناش، اولا ما كتوصلناش للنتيجه دغيا وكنملوا دغيا. انا اللي بغيت النتيجه من هاد اولا الهدف من هاد الفيديو هو ان هاد التريتمون البنات تريتمون علاج فعال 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 اكثر من كلمه فعال. وهذه انا تنقول لكم عن تجربه، انا جربته بديتو السبت الحد فقط كنشط شعري، سي انكرويابل. كون زعما ما نصدقش كون يقولها لي شي واحد نقول سي با بوسيبل، غير واحد كيبالغ، ولكن لا صدقوني والله يشهد الى واحد النتيجه. هذا اللي قلت غادي نبارطاجيها مع البنات، كل شيء يعرف. كاين اللي عنده الامكانيات يشري، ما عندوش مشكل يقدر يشريها في ساعه، ولكن احيانا ما كنطيحوش على لو برودوي اللي او الماد هي هذيك لو برودوي الشكل اللي خاصنا نشريو، ما كنعرفوش، كنبقاو نخلطوا شري منا كنديروا سيمانات 3 ايام 4 ايام الي 15 جور ما كتباناش نتيجه، كنعاودوا نبدلوا. انا بغيتكم تاخذوا هاد اللي عندها المشكل ديال تساقط الشعر، المشكل ديال الشعر ضعاف، يعني ما بقاش اولا كيتهرس، تريتمون فعاله يا البنات. انا قلت غادي تغسلي بشامبوان، الشامبوان غادي تغسلي به سا ديبون، انا كنغسل شعري 2 المرات في السيمانه، فوالا دونك جوج غادي يقدوك في 3 شهور، لان التريتمون من الافضل 3 شهور باش كتكوني يعني قضيتي على داك المشكل اللي عندك. تساقط الشعر كيوقف بصفه نهائيه، ما يعاودش يرجع، لان انا عارفه دابا التريتمون ها هي بديتها، انا فرحانه بزاف لان شعري وقف، ما بقاش كيطيح كيف ما الاول. كنمشطو كيبان لي كيطيح، ولكن حتى علاقه مع داك تساقط الشعر اللي كان عندي. انا قلت لكم الحد نحسب شي 6 زغبات اللي طاحوا لي على الصباح، عاده كانوا تيطيحوا اكثر. دونك ولي باري خاتشقي بهم الشعر ديالك مره في الاسبوع، يعني اختاري واحد النهار اللي كتغسلي فيه شعرك، هذاك هو النهار اللي غتبقاي تغسلي فيه، ومن حيت تنشفي شعرك، ماشي نشف فقط، تحيدي منه داك الماء الزايد يبقى شي شويه فازك، تشققي الشعر ديالك بهاد الحقنه وحده، ان هذه فيها 12 حقنه، يعني غادي تدوز لك 3 شهور كامله. والحبات اولا لي كومبريمي اولا فوالا الحبات اقراص، فوالا اقراص هادو شريت هاد البواطه هادي فيها 3 ديال العلب، 3 ديال العلب، كل علبه فيها فوالا مكتوبه بواط داموا، يعني فيها 30 حبه، كل بواطه فيها 30. وهنا عندك 3 البواطات، انا يلاه بديت وحده مازال ليا 2. هاد الوقيته هادي الى هاد لاغام هادي هاد فورتوغير دايرين بروموسيون في هاد لاغام ديال انتي شوت. الا خديتي دايرين هما نورمالمون كتاخدي 2 مي كتربحي اون بواط اوفيرت عندك، ها هي ان موا اوفير، يعني بواطه وحده كتربحيها زايده. اون بلوس دو سا دايرين الا خديتي ان سوار كتربحي معاه شامبوان اوفر، ان شامبوان اوفر، يعني هذا سي ان سوان. هاد لي كومبريمي اللي كنشربوه ولا هاد الحبات ولا هاد الاقراص اللي غادي تشربي ضد تساقط الشعر، هادو كتربحي معاهم شامبوان، كتاخدي معاهم شامبوان. ولي باري الا حيت انا خديت التريتمون كامله، دونك جاتني ما خلصتش لي شامبوان، خديت ان شامبوان مع هذا سيتي ان اوفر، يعني هذا كتديه معاه غراتوي زايد، زايد كيعطيو لك اوفر، وهذا كتاخدي معاه عاوتاني شامبوان، دونك سو كيفي خديت 2 شامبوان مع لي 2 سوان. دونك هنا عندي شامبوان اخر عندي في الحمام حيت عندي باديه باش نجيبو، بغيت نوريكم غير هذا اللي باقي مسدود. دونك فوالا عندي، انا قلت لكم تريتمون فيها حقن 12 حقنه ديال 3 شهور كافيه مده 3 شهور، وعندكم الاقراص للشرب فيهم 3 د البواطات ديال 3 شهور، كل بواطه فيها 30 حبه،
والشامبو الا خديتو في هاد الفتره هادي ما عرفتش حتى لين اش من التاريخ غادي يكون باقي هذا مي عاد بداو. دونك فوالا هذه هي التريتمون. تلمو انا فرحانه صراحه، فرحانه بهذا التريتمون. والله قررت قلت خصني نبارطاجيو بزاف د البنات اللي غيكونوا محتاجين في هذه الوقيته شي حاجه اللي ضد تساقط الشعر. علاش لا سي جامي، سورتو كاين لا بروموسيون دابا غير للاضافه. انا هاد التريتمون هادي راني شريتها ما عطاها لي حتى شي واحد. دونك باش ما تقولوش شي واحد عطاها لي ولا لا غام صيفطوها لي ولا ما كاين حتى شي حاجه من هاد الشيء. هادي انا مشيت لافارماسي وخديتها من البارا فارماسي باغ كونطخ. دونك فوالا هادشي اللي كان. بالاضافه لهادشي ما تنقول لكمش الا كديري الوصفه الطبيعيه. الوصفه الطبيعيه مهمه واساسيه كي بحال لونتروتيان، كي بحال كتعاوني الشعر ديالك. انا الوصفه الطبيعيه عندي اللي ما نقدرش نستغنى عليهم. ضروري عندي وصفه طبيعيه في كل اسبوع. ولكن انا الملاحظه اللي لاحظت هي من اللي بديت تريتمون ديال هاد لاغام ديال فورتورير. كنتمنى ان شاء الله يا ربي نكون هذا الفيديو ديال هذا النهار هذا يكون فاد بعض البنات اللي كيعانيو من هذا المشكل هذا اللي عندي انا بحالكم. وفوالا نقول لكم ان شاء الله من هنايا حتى الفيديو الجاي. نتمنى ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة. ودائما تنقولها الصحة والمغال والمزاج. الا كان عندنا المزاج مزيان، المغال طالع، كنشوفوا كل شيء زوين، كل شيء كيعجبنا وكنكونوا متفائلات ونقدروا نعتنيو بنفسنا ونقدروا ونتيجة عكسية عاوتاني من حيث كيكون المظهر ديالنا او لا من حيث كنعتنيو بنفسنا وكنلاحظوا النتيجه. هذا في حد ذاته كيطلع المورال وكيعطينا مزاج مزيان. كندوزو لحظات مزيانين، كنعتنيو بنفسنا افضل. نتمنى ان شاء الله يا ربي البنات كاملين على وجه الارض كاملين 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 تكونوا بصحه جيده ان شاء الله يا ربي. وتكون هاد التريتمون هذه اللي وريتكم اليوم حل لبعض البنات او لا حل لهذا المشكل اللي كيعانيو منه بعض البنات. في حين ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله قريبا. غادي ننزل لكم الوصفه الطبيعيه اللي كنعاون بها الشعر ديالي مع هذا التريتمون، وهي وصفه رائعه حتى هي. ولكن انا تنقول لكم هي ما تتحدش الوصفه الطبيعيه بوحديتهم. الا كان المشكل متقدم ما تيعالجوش 100%، ولكن ما تيمنعش بان احنا نساعدوا الشعر. الا كانت مشكل يعني عندنا متقدم وكاين المشكل كتير، ماشي مشكل، ماشي عيب ان احنا نديرو تريتمون. من الوصفات الطبيعيه تبقى وصفات اللي خاليه من المواد الكيماويه. عندها اضافات بطبيعه الحال لا اللي كنستعملو على الشعر ولا اللي كنستعملو على البشره ديالنا. وفوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم كامل. في حين ان شاء الله ننزل لكم الفيديو الجاي ان شاء الله. نقول لكم تبقاو ان شاء الله على خير. تهلاو في روسكم، تهلاو في شعركم، تهلاو في البشرة ديالكم. راس مالنا هو شعرنا، هو بشرتنا البنات. تبقاو على خير. السلام عليكم.